السلام عليكم إخواني أخواتي، مرة أخرى معكم عبد الحق من OMS. في هذا الفيديو اللي غادي نهضروا فيه على اللوجيسيال ولا السوفتوير اللي هو ضروري باش نديبلويو SCCM، واللي خصو يكون عندنا مانستالي في السيرفر ديالنا. ولا فيرسيون ديالنا هي 1802 1802. هي هاد لا فيرسيون اللي غادي نانستاليو ديال SCCM. غادي نتيليشارجيو لوجيسيال اللي غادي نخدمو به. اول حاجه غادي نتيليشارجيو ويندوز سيرفر 2016 واللي هو غادي نديرو ريفالياسيون غير SC. كلشي لي لوجيسيال اللي غادي نانستاليو سو سون دي لوجيسيال غراتوي لانهم غير غادي ناخدو غير ديال لا بيريود ديسي، منهم ويندوز 2016 ولو لين باش تيليشارجيو غادي نديرو في الفيديو، يكون تحت الفيديو ان لين باش تيليشارجي من مايكروسوفت. غادي نتيليشارجيو ويندوز سيرفر 2016. هنا كيبان لكم لي فارياسيون 180 يوم. غادي نتيليشارجيو ايزو. كاع لي سميتو لي لوجيسيال منهم الويندوز سيرفر ولي لوجيسيال اللي غادي نهضروا عليهم غادي يكونوا في لو لين في التحت ديال الفيديو. هادو هما لي لوجيسيال اللي غنخدموا بهم. اول لوجيسيال اللي غادي اول سوفتوير اللي غادي نحتاجو هو ويندوز سيرفر 2016 ايزو فايل. هو دا اول واحد غادي نتيليشارجيو. كننصح ان ديروا واحد دوسي خاص بهاد لي سوفتوير اللي غادي نتيليشارجيو اللي غادي نخدموا بهم. الاول هو ويندوز سيرفر 2016 ومن بعد غادي نتيليشارجيو SCCM كورنت برانش فيرسيون 1802. لو لين تا هو غادي يكون تحت. انت هو ايفالياسيون ديال 180 يوم، يعني كاع لي لوجيسيال اللي نخدموا بهم هما يكون ايفالياسيون عندنا فيهم 180 يوم، يعني كلشي غراتوي. ما عليكم الا تحطوا الفيرست نيم لاست نيم وهاد لي ديتيل، هاد لي ديتاي كلهم، ودير كونتينيو باش تيليشارجي سيستم سنتر كونفيغريشن مانجر and endpoint protection. الفيرسيون 1802 اللي نخدمو به. كل فيرسيون هي كومباتيبل مع بحال دابا درنا كاين اللوجيسيال اللي غيكونوا كومباتيبل مع لا فيرسيون 1802. حنا غنشوفو من بعد شنو هما هاد لي السوفتوير اللي غيخصونا عاوتاني. من بعد غادي نتيليشارجيو سيكول سيرفر SQL سيرفر ولا سيكول سيرفر بلونغلي 2016 سيرفيس باك 2. وباش نوطيو عندكم ان كل SCCM فيرسيون هي عندها SQL فيرسيون ديالها. في الدوكيومونطاسيون ديال مايكروسوفت تقدروا تشوفوا هنا support for SQL server version. هنا يعني SQL server لا فيرسيون اللي غادي نحتاجوها ال 1802 ديال SCCM هي غادي نستعملو SQL server 2016 ستاندار. من بعد غادي نانستاليو نتيليشارجيو باش نانستاليو IDK اللي هو Windows Assessment and Deployment Kit. فيرسيون 1803 هذا هو كومباتيبل مع 1802 ديال SCCM. ديما باغيين باش نانستاليو SCCM 1802 كناخدو لا فيرسيون كومباتيبل. راه كاين واحد دوكيومونطاسيون في مايكروسوفت شنو اللي كومباتيبل معاه، شنو هو اللي required يعني recommended مع هذاك مع ال SCCM 1802 ولا 1802. كتكليكي على داونلود، كتختار داونلود
كسبيسيفي اللوكيشن هو الدوسي اللي كريينا، كتحط فيه الاي دي كي. هادشي كلشي غير دي تيليشارجمون اللي غادي نبريباري واحد الدوسي اللي فيه كاع هاد السوفتوير اللي هضرنا عليهم، فيهم الويندوز 2016، فيهم الاس كيو ال 2016، وفيهم الاي دي كي. من بعد النوتر سوفتوير اللي غنحتاجو هو سيكول سيرفر مانجمنت ستوديو SSMS. لا فيرسيون اللي غادي ناخدو هي SQL Management Studio، SQL Server Management Studio 17.9. وهاد البيتس او الاي اس الار دي سي هادو كلهم دي فيتشرز اللي غادي يكونوا في سيرفر 2016 SQL سيرفر 2016 اللي هما ديجا انتيغري معاه، واللي غنحتاجهم في الدومين كنترولر وفي البريباراسيون ديال نوتر دومين كنترولر، ومن نحتاجهم في الاي سي سي ام سيرفر اللي غادي نانستالي. كاع هاد السوفتوير غادي نتيليشارجيو باش نكرييو الاي سي سي ام ديالنا. للاشاره خوتي هاد الدروس ديال الاي سي سي ام هي بالنسبه للجوب اللي دابا مطلوب في المارشي ديال الامبلويمنت ديال الخدمه، واللي الصالير ديالو كتجاوز 25,000 درهم مغربيه. يعني الدخل ديال الناس اللي كيديروا الاي تي مانجمنت وكيستعملوا الاي سي سي ام هو دخل مرتفع، لانه اساسي بالنسبه للشركات. لهذا انا كنتمنى الناس اللي ديال الدومين ديال الاي تي تابعوا معايا الفيديو، لان غادي يكون شيق من بعد ما نتيليشارجيو هاد لي سوفتوير، ومن بعد ما غادي نبريباريو نوتر دومين كنترولر، وغادي نديرو الاكتيف ديريكتوري، وغادي نبداو مباشره تشوفوا كيفاش كنديبلويو اللوجيسيال، كيفاش كنكونتروليو، كيفاش كنماناجيو لي بيسي لي زورديناتور لي ديفايسز في الريزو، كيفاش كنماناجيو ليوتيليزاتور. وهذا غيكون شيق من بعد. يعني تابعوا معايا في الاول هاد التيليشارجمون هادو ضروريين، ولكن غادي نبينوا لكم كيفاش غادي نانستاليهم، وغادي يكون جد مهم باش تعرفوا هذا، لانه مهم في هاد لي جوب نوفو، لي بوست نوفو اللي كاينين دابا في العالم كله. غادي يبقى لنا حاجه وحده اللي خاصنا ضروري نديروها حتى هي، هو الاس سي سي ام ابديت فايلز. من انستاليو اس سي سي ام ضروري خاصنا نعطيو لي ميزاجور ديالو. داكشي اللي غادي نتيليشارجيو الاس سي سي ام ابديت فايلز. وهاد الابديت فايلز نقدروا نتيليشارجيهم ونخليهم حتى نكزيكيتيهم من بعد ما نكملوا كلشي نديروا لي ميزاجور. يعني نقدروا نتوما تيليشارجيهم سو فورم دو فيشي، تحطوهم في الدوسي ديالنا اللي غنبريباريو. كما قلت لكم الاس سي ام ابديت فايلز اللي خاصنا نتيليشارجيو هي طريقه سهله من بعد ما نتيليشارجيو الاس سي ام ديالنا باش نحطو هذوك لي زابديتس. كنمشيو للاس سي ام، كنكليكيو على اس سي ام سيت اب بين اكس 64 وكنقلبوا على اي سيت اب ديال
كنكليكيو على اي سيت اب ديال، كتخرج لنا هاد الويندو اللي كاينه هنايا. غادي نختاروا فين غادي نحطوا هاد لي ميزاجور، نديروا ان دوسي نحطوا باش تا نكملوا الاي سي سي ام. عادش نيكزيكيتيو هاد لي ميزاجور. ايوا كنكليكيو على داونلود. ملي كنكليكي على داونلود اوتوماتيكمون كنحطوهم كيولوا عندنا هنا لي فيشي اللي عندنا هنا. اي سي سي ام كونفيغوريشن مانجر اللي كاين ديجا، وهما هادو لي زابديت اللي كنهضروا عليهم اللي نقدروا نتيليشارجيهم من بعد، نيكزيكيتيهم من بعد ملي نساليو لو لاب ديالنا. خوتي خواتاتي، كان معكم عبد الحق، شكرا على المتابعه. وهذا غير فيديو ديال اللوجيسيال اللي نحتاجو. هذا الفيديو ضروري تشوفوه باش نعرفوا لي لوجيسيال قبل ما نبداو اللاب ديالنا. تابعوا معنا الفيديوهات القادمه. كما قلت لكم هاد الدروس ديال الاي سي سي ام فهي جد مهمه للناس ديال الاي تي، خاصه الناس اللي كيادمينستريو لو ريزو واللي كيخدموا بالسوفتوير بزاف ديال الشركات. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.